هلا، شلونكم؟ مشتاقة لكم. تعالوا وياي اخذكم اليوم ب vlog جديد. طبعا اجينا على منطقة قريبة من سيدني، استراليا، اسمها Tea Gardens. اخذنا هذا البيت اللي يجنن. طبعا بس شوفوا لي الصالة، عندنا هنا همينة البالكون. طبعا البالكون ال view مالته ما احكي لكم عنها، تخبل، فعلا تجنن، لان همينة مكان هدوء. والصراحة أنا حبيته هواية ومتحمسة هواية أشوف لكم باقي البيت. شوفوا شوفوا، طبعا بس تخيلوا لي الريوق ويا ال view الحلو، أغاني فيروز والهدوء الحلو اللي بالمنطقة. بس شوفوا لي المنظر من هنا ايش قد حلو، سبحانك ربي. شوفوا شوفوا. خضار. طبعا صورت لكم اياها من الصفحتين، صفحة بيها هيجي مثل صحراء وجمال، وصفحة مليانة خضار. وأكيد لازم أشوف لكم هذا البيت الحلو. خلينا نفوت نستكشف شكو بيه جوا. طبعا بالدخلة كان اكو بنية حلوة قاعدة ترسم اللوحات بإيدها. شوفوا هاي اللوحات كلها هي راسمتها بإيدها. اكو نباتات همينة تجففها طبعا، وبنفس الوقت ترسم صورها وكاتبة يمها السعر واسم النبتة والشرح مالتها. طبعا بس شوفوا لي هاي اللوحة اللي بيها ألوان، طبعا هواية حبيتها، تخبل. انتو كتبوا لي بالتعليقات شو تحبون، اللوحات الهادية لو اللوحات اللي بيها ألوان هواية. شوفوا شوفوا، بس شوفوا لي المنظر. هاي صورت لكم المحل من برا همينة، إذا رحتوا لهذه المنطقة همينة روحوا له، لا تنسون. وبهيجي نكون وصلنا لآخر الفيديو، أتمنى يكون عجبكم. أشوفكم بالرحلة الثانية، لا تنسون تتابعوني وتسوون اشتراك بالقناة.